والخطير في الامر ان الشخصية اللي تشدات في 2023 هو اللي كان قتل توباك، قال لهم هذه العملية كانت من التمويل والتدبير ديال ديدي. ما يمكنش هذا الشيء. وحتى الاعتراف ديالو ما خداوش بجدية حيت ما كان لا دليل لا والو. كيف ما قلنا في البداية ديال الفيديو ان ديدي كانت عنده علاقة مزيانه مع العدو ديال توباك اللي هو بيج جي. هنا كيبان بان الاحتمال ديال ان ديدي مول هذاك الراجل باش يقتل توباك، ويمكن حتى ديدي يكون مول هذاك الحارس الشخصي ديال مايكل جاكسون فاهم محمد، اللي ولا من بعد حارس ديال ديدي واليد ديالو اليمنى، باش يقتل مايكل جاكسون ويولي هو الحارس ديالو الشخصي. دابا حنا عطينا احتمالية ديال ان ديدي هو اللي يقدر يكون السبب في الموت ديال مايكل جاكسون وتوباك، وهاد الجوج اللي كانوا على راس القائمة ديال الموسيقى الامريكيه، كانوا هما المشهورين تما. ديدي كانت عنده علاقة كبيرة مع اليهود، راكم عارفين اليهود.